طبعا هذا الحصان يا يجي يصور وياه. شوف هذا اول واحد عضه، هاي ضربها كله ريحة ثوم، روحي دفرها بكله راحت من يمه. سبحان الله يعرف. هاي ايه عضها والله راح يشلع لحمه. لا لا لا، باع قامت هاي تدرس الجهال، اكو هواية هيك طبع عندهن. خلينا نشوف هاي، باوع صافن اندار عليها، الله دنج، عرف عندها محنة وعندها طيبة قلب، يتيمة يمكن. شوف شوف التعامل ماله شلون، الله يعرف حيوان يعرف. هذا معوق، شوف شوف بالله، خلينا نشوف طيبة قلبه. الله شوف شوف شلون فرحه، شوف محنة محنة. الله هاي اي هاي ضريرة، باوع بس دا تريد تلزمه، باوع شلون تقرب عليها. سبحان الله، باوع يبو عرف عرف عندها شي فاقدته، عوضها بالحنان. الله حلو. بداية مع المالكي، السيد المالكي دا يلعب بخشمه، دا يقرض اظافيره بنص المؤتمر ولا مهتم. عافيات، شو وقت نتعلم؟ ارفع على البطرون، شده بحبل الحزام، نزل وخزانه بتركيا صدق كذي. شو ولا يخطأ، الحمد لله. عافية عافية بالعبادي. وين؟ مش من هنا، وين رايح؟ طالع رونسان. عافية عافية بالكاظم، الكاظم ما يخطأ، رجل دولة، مدير مخابرات. يا الله يا الله يا الله، صح. قال له وين رحت؟ غير تحيي العلم، صدق كذب، شو وقت تتعلمون؟ طبعا اقدم لكم السيد رئيس الجمهورية عبد اللطيف، ذبانه ضوجته كشها بنص المسيرة مال المراسيم، وكل ساعة يوقف وياخذ break، شكو يا الله. ايه هذا الطاقم الرئاسي ما يتعب وياهم، ياهو اللي يجي ما يعلموه. يلا السلام عليكم، قال لهم قاعدين بالقهوة احنا، روح تمشى اطلع. طلع قبل مو منا مو منا، يعني اكفر ارجعي منا. هلا بسيد محمد الشياع السوداني من البداية غلط، قال له مو منا تعال وقف منا، انا رحمة لوالديك. الطاقم الرئاسي يعني طبعا هنا أنا قال له مبروك فلوسك مال حلال، هذا جبت لك فرس اصيل، تفضل شوفه، يلا اصعد له ونزله على كيفك. قال له خو ما يسقط، قال له كل شيء ما يسوي، اي تشوفه طب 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 لا تخاف ابد، والله ماكو شيء امان، والعباس ابو فاضل. الله.